دعبول دعبول، اهلا اهلا، هلا والله ابو خدود. هاي، كيفك؟ مشتاق لتنتيفك. انت مشتاقيت لي؟ قولي والله. ولا عينك انت وياه. كيف حالك؟ تمام، انت كيفك؟ بلقيس، انت من وين؟ من الاردن يا عيني، من وين بدي اكون؟ من وين من الاردن؟ من عمان. انت وين قاعدة هسه؟ مكتب. هاي هي العروسة، هاي هي العروسة. مرتبطة. كم عروس صرت مجمع انت؟ فيش غيرك بحياتي، بس انت. يا عمري يا عمري، الله يا ريت ولا حدا ضحك عليك يا والله، لا حدا ضحك غيرك يا والله. وقع التليفون من كتر ايش؟ من قد ما انت صادق. طب بلقيس، من قد ما انت صادق وقع التليفون. يا عمري وقعنا كلنا احنا والمتابعين، وقعنا معاكي. خير ضحكتني. شو الاخبار؟ شو إيه؟ ولا شيء والله، الحمد لله تمام. انت شو اخبارك؟ خير. افتح الجولة، افتح الجولة. كيف امورك؟ والله الحمد لله تمام، انت كيف امورك؟ بدك تنحف. يلا متى رح نبلش رياضة؟ انت coach؟ اي coach. قولي والله. والله. شوف صفحتي. طب من بكرة هسه. تمام، بستنى هسه. طب متى راح اشوفك؟ تعال بكرة على الجيم. اي جيم؟ كايا جيم، الدوار السابع. طب ابعثي لي رقمك. ابشر دعوة. انت راح تشرفي علي؟ ايش؟ انت راح تدربيني؟ انا رح دربك. قولي والله. والله. ابشر. كم دعبول نحن عنا؟ وراح نحب بعض واحنا في الجيم وهيك.